حبيبتي بقول لك ايه، انا هنزل اجيب اكل، هتاكلي؟ لا يا حبيبي انا مش جعانه، من ساعه ما اتسحرت وانا مش جعانه. يعني اخر كلام مش هتاكلي؟ عشان هنزل اجيب اكل على قدي، ما تجيش تاكلي معايا بعد كده. يا سمير صايمه، ما رمضان بقى وانت ايه؟ انت ما بتشبعش، انت على طول جعان. جعان وهنزل اجيب اكل. يعني انت مش هتاكلي؟ خلاص معلش بقى، انا ما اعرفش انك صايم، انا مش صايم. سلام. ده انت راجل بكرش ما بتشبعش، حتى رمضان يا رب مش عايز يصوم. ده ايه المرار ده ابو كرش المبطون ده؟ الحمد لله ان احنا لقينا المطعم فاتح وجبنا اكل. تعالى بقى نقعد ناكل انا وانت، هي صايمه. انا جبت لك بطاطس، استنى هديك، انا هديك. خد اهي خد بطاطس. ولا اقول لك استنى ما تاخدش دي. خد بطاطس، يلا كل. روحي اخش جوه ولا خليك. هجيب ميه انا بقى واجي، ماشي؟ خلي بالك من الاكل. طعمه حلو قوي، اكل وخلاص. كده كده جوه مش واخد باله، اكن كريس هو اللي كل. انا هاكل الاكل انا وانت، ونروح عند امي عشان ما يقفشناش. يلا بينا. استنى يا بابا، استنى يا بابا بسرعه. يا بنت النصابة، عملت نفسها صايمة وخدت السندوتشات والواد وجري. ده انت يوم امك اسود.